السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قبل أن أقرأ القصيدة أود أن أتحدث قليلا في نقاط 3 سريعة عن الاستقلال بالمعنى الذي أفهمه. فأولا، الاستقلال بالمعنى الذي أفهمه هو أن تعطى الشعوب كرامتها، كرامتها وحريتها، ولا تكون في أي بلد، أي الشعوب لا تكون في أي بلد مزرعة وخرافا يسمنها الحاكم للذبح. والاستقلال بالمعنى الذي أفهمه هو أن تكون الأنظمة العربية السياسية تصدر عن كلمتها وتبين عن رأيها، لا أن تكون تابعة للأجنبي تنفذ سياساته وكأنها شرطيه في المنطقة. والاستقلال بالمعنى الذي أفهمه هو أن تكون الحكومات والأنظمة قادرة على إلغاء معاهدات السلام الذليلة، وقادرة على طرد السفراء والعملاء الصهاينة من على ترابها. أما قصيدتي فعنوانها سلاما أيها الوطن الذبيح، وهي مهداة إلى شعب سوريا الأبي الذي يتنفس الحرية في طوفان من الدماء. سلاما أيها الوطن الذبيح، أتسلم والردى طيفا يلوح، تسافر في مدى الأحزان فردا وتنهشك الذئاب إذا تريح، وتحمل 1000 قرن من بلايا ينوح لها من الأهوال نوح. بكيتك والليالي حالكات ودرب المدلجين بها فسيح، وقافلة الدماء تسيل نهرا به روح الشهادة تستريح. على شطيه كم نبتت ورود تظل لكل من يقضي تفوح، متى ألقيت في الترحال جسما وأنت نهارك الليل الصبوح، وتطعن فيك أعداء تردت ثيابا في التقاة لها مسوح، وتحلف أنك الأخلى وتبكي عليك وللمحارم تستبيح. أهذه دولة أكلت بنيها يقطع في مخافرها الذبيح. أهذه دولة أكلت بنيها يقطع في مخافرها الذبيح، يسلط نحوه 1,000,000 كلب ويمزق جسمه الدام الطريح. أما والله لن ننسى عذابا بنا يخدو وتقتيلا يروح، ولن ننسى استغاثات الثكالى متى نسيت جنادلها السفوح. فيا درعا وأنت الدرع يحمي كرامتنا ونصمت إذ يبوح، تهان بك البراءة وهي طفل ويذبح حسنك الوجه القبيح، يقلع ظفرنا ويحز عنقا ويسلخ جلدنا الثور النطوح. أهذا حاكم أم ذاك وحش أفيه مثلنا جسد وروح؟ يا دكتور جايك الدور، يا بشار يا دكتاتور، يا دكتور جايك الدور. يقلع ظفرنا ويحز
يغز عنقا ويسلخ جلدنا الثور النطوح. أهذا حاكم أم ذاك وحش؟ أفيه مثلنا جسد وروح؟ لدرعا تنحني الأشعار فخرا وتبرأ حين أنشدها القروح. ويا حمص الأبية كل قول بغيرك معجم ولك الفصيح. قتلت الخوف حيث الخوف أفعى، حيث الخوف غول وأفعى في الضلوع لها فحيح. بلاد أهلها كرماء نزفا ولكن بالمذلة هم شحيح. يفدون التراب بكل شلو يجود بفوحه الجرح السحيح. ويا حلب الشهادة ويا حلب الشهامة كنت سيفا لسيف الدولة الليث الطموح. فكيف استأسد الهر انتفاخا، فكيف استأسد الهر انتفاخا وراية ذيله فينا تلوح. أرى الشهداء قامات تسامت على أعتابهم سجد الضريح. ويا بردا دمشق تهون كلا، ويا بردا دمشق تهون كلا، عن وجهي لغربتها تشيح. حواريها الحواريون فيها تعاني ما يعانيه المسيح. غدا ستثور لا عجزا تراخت ولكن الحليم بها جريح. دمشق لنا، دمشق لنا ومرجتها هوانا ومسجدها الأليف إذا نروح. فثوري يا بلاد المجد خيلا لها في كل مكرمة جموح. وقف يا نعجة جرباء مهلا، وقف يا نعجة جرباء مهلا، فإنك سوف عن قرب تقيح. مدافعك وقف يا نعجة جرباء مهلا، فإنك سوف عن قرب تقيح. مدافعك التي صمتت طويلا وراحت فوق جثتنا تصيح. نراها لم توجه نحو عاد ولم تقتل سوانا أو تبيح. مدافعك التي صمتت طويلا وراحت فوق جثتنا تصيح. نراها لم تصوب نحو عاد ولم تقتل سوانا أو تبيح. لنا دمنا الذي سيصير أفقا وروضا نبته ورد وشيح. وإعصارا يزمجر بالمنايا تقاصر دونه عصف وريح. وأشرعة تمزق كل لص وتحفر قبركم وبكم تطيح. ولم أر صاحبا للحق يخذى ولم أر مثله فيه وضوح. هي الحرية الحمراء باب وكف الثائرين له فتوح. وقد تعمى القلوب إذا استرابت ولكن الصحيح هو الصحيح. تكبير. ولا عهد العلم